السلام عليكم البنات، عاد جيت من الخدمة دابا، يلا وصلت. هادو هما المخمرات اللي كنت كناخذ من عند واحد السيدة كدير الرغايف داكشي غزالين، كل مخمره مخمره كناخذ النص في الفطور، تبارك الله كتشبعني. وحده ب60 ريال، كناخذ دائما عندها 4، كنخلي وحده على برا في الثلاجه، كل نهار ناخذ وحيده والاخرين كنخبيهم في الفريغو. عرفتوا والله العظيم الا تبارك الله كيدوزوا ليا. تخيلوا النص هنايا شحال غدوز لك؟ كدوز لك ال double 8 ايام. والله العظيم هادشي زوينين، هادشي باقيين سخيخنين. voilà، خديت معايا سميتو زدت شوية القزبر معدنوس وزدت الكرافس، قزبر معدنوس والكرافس. نعاود نرقدهم اليوم ونديرهم في الماء يقطروا، وغدا ان شاء الله عاد نصوبهم. ولقيت واحد البقوله لقيتها عنده زوينة عجباتني، خديت واحد الربطه هكا تبارك الله كبيرة شويه، ربطه كبيره، قال لي 120، خديتها ب5 دراهم وصافي. هادي هي اليوم باش كل نهار نحيد عليا حاجه، الوقت كطير ودابا العد العكسي ما بقى والو. يلا كل مرة نتهنى بعدا. كاينه مقزر معدنوس والكرافس. وهذه البنات واش كتاي كتحط في الفريكو ما كيوقع لا والو. بغيت ما كاينه نخبي شي وحده هكايا في رمضان كنتشهى، وهادي نكون واجدة عندي، غنجبد ونحطها في الكوكوط نطيبها. الا عندكم شي فكرة واش البقوله كتقطع وتخبى في الفريكو في الميكا بحال شكل قدر معدنوس وتنبغيها عاد نجبدها، خفت ما نلقاهاش في رمضان، داكشي علاش. وهي كتبغي الوقت ومع الصيام ما يكونش عندي الوقت وهذا داكشي علاش. واش ممكن واش كتبقى ولا لا؟ الا كانت كتبقى نصيبها ونقادها ونخشيها في الفريكو تجيني ساهله، نبدا غنجبد ونحط في الكوكوط وطيب على خاطرها. اما باش تجيبيها وتغسل وتقطع فيها شوية تماره هي. ايوا تتجاوبوني. المهم هادشي اللي جبت اليوم انايا، كل نهار شوية حتى كيجي السيمانة كنلقى راسي ديبانيت لقيت واحد الحاجه، ما نتسناش الحد ندير كلشي فيه، حيت هاد الحد ان شاء الله بغيت نمشي للحمام، داكشي علاش بغيت نحيد عليا شحال من حاجة. درت الكرافسي تغسل، غسلته المرة الاولى فيها الرملة، دابا درتو في المرة الثانية يطلق شوية عاوتاني واحد القسمة ربع ساعة، ونعاود نرجع ليه عاوتاني حتى يصفى ونديرو يقطر، وغدا ان شاء الله تيتقطر مزيان عاد نقطعو ان شاء الله يا ربي. السلام عليكم البنات، يلا جيت من الخدمة عيان والله العظيم. ديت معايا راس الكوكوط عاد كتاب، كل نهار تنقول غنديه معايا غنديه معايا، قلت صافي تفكرتو البارح وانا نخشيه في ال sachet وصافي ديتو. قال لي خصني نبدل لك هذاك الراس، هرس هذا هرس كلشي بدلو ليا. قال لي هذا زوين زعما كاينه كيبقى ما كيتصدى ما والو، الاخر ولا اليوم جنجر. قلت لي راه بحال بحال صوبتو نفس الثمن، قلت لي صايبتو هنا في لوسيونيت ساعة ما صدقليش مزيان. قال لي انت تمشي تشوفي شي سلعتي دابا غتجربيه وغتشوفي. قلت ليه ان شاء الله تبقى خدام بعدا كاينه نبردو غير ديك 30 درهم. قال لي 35، قلت لهم 30 صافي. عرفتي شي عيانه البنات والله العظيم، وباقي تابعني سميتو الكرافس والقزر معدنوس. مع البنات كنت غسلته البارح كما قلت لكم، حيدته هذا قزر معدنوس، مشت راسي غسلت الكرافس وغيبقى ليا تما القزر معدنوس، قلت راه نحيدو حيت غنقطع فهمتو، ما يمكنش نبقى نقطع اليوم هادي وغدا هادي، باقي تابعني عاوتاني مطيشه كرافسه هو غنقطعو نسالي وندوز للقزر معدنوس حتى هوايا نحيدو عليا وارتاح منه. والله كل نهار كندير حاجة، الوقت كيجري، واليوم الخميس، اليوم الخميس ما بقى والو عاوتاني. يلا نقطع هذا. ها هو البنات، عرفتي يلا ساليت والله العظيم، عرفتي كتافي طاح، كندير الرياضة عييت والله تا عييت، كنجي من تماره من الصباح حتى الليل وعاد نقرد هادشي، الله يعفو عليا وناخد شي hachoir. راه تيبان لكم هكا كثير ما كيخرج غير طويصه صغيرة، ونعاود نزيد على ديك الطاسه الاخرى اللي فيها واخا الايام الاولى. وهنايا الكرافس ما عطانيش هو بزاف، عطاني غير شوية. الكرافس ما كنكثرش منه، كنديرو غير معلقه بركة، وهادشي اللي كاين. ندير لهم شي بلاصة عاوتاني في الفريغو. لقيت لهم بلاصه، ما لقيت شي نعاود نديرهم في الميكا عادية وصافي. انا نشوف الفريغو راه عمر دابا، بقات ليا غير مطيشه، ان شاء الله نعاود ناخدها ونغسلها نفرقها نقلب شنو فيها، حيت كيكون بعض المرات تكون خامجه ولا هادي. شوف شنو غادي ندير الا لقيتها. انا ما كرهتش نلقى ديك مطيشه cerise، تعجبني كتكون بنينه. ايوا غدا نشوف ان شاء الله عاوتاني. ايوا الحد جا، عرفتي ما كيجي الحد كنكون batterie faible، كنكون عيانه صافي مسالي السيمانة كلها وانا كنجري جري جري. وهنايا قلت صافي جمعت حويجاتي غنمشي للحمام، ساعة ما كتب سبحان الله. يلا غنخرج وهي تجي مولاتي الشتا، بقات هاك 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 الشتاوات ما بغاش تحبس تبارك الله. والصلاة على النبي. قلت لها انت ما بغيتينيش نمشي للحمام انا ما غاداش، خلي عاوتاني حتى السيمانة الجاية هي اللي بقات ليا. خصني ان شاء الله نمشي للحمام حيت رمضان خصنا نكونوا نقيين عاوتاني، نبداو عاوتاني راه نقيين حنا كنطرفوا دابا وكلشي، ولكن ماشي بحال الحمام، الحمام عاوتاني شي حاجة اخرى عاوتاني. وهنا كما كتشوفوا مني ما كتبش هاد الحمام اليوم، ان شاء الله مرة اخرى عندي غير الحد انايا ان شاء الله الحد نمشي للحمام ضروري نقينا، راه كنطرفوا ماشي ما كنطرفوش، ولكن ما كاينش بحال الحمام كما قلت لكم. هنا تبارك الله البقوله خرجت ليا جوج بانيويات، درت واحد البانيو كبير وواحد الطاوه عندي كبيرة رقدت فيهم تبارك الله، عرفتي عامرة رمولات. دابا كنرقدها هذه الترقيده الثانية، فيما كنجلس واحد القسمين ربع ساعة ونخليها تطلق مزيان كنعاود نشللها. المهم هنا حتى غتصفى ليا مزيان. ايوا كما قلت لكم ما كاينش الحمام اليوم، كاين غير تماره تماره وصافي. ايوا هنايا كما كتشوفوا كنت خديت واحد حيت جلبانه قليله، خديت الفول بزاف وقلت ناخذ الجلبانه عاوتاني، وزدت هنا واحد 10 دراهم ما بغاش كاع تنقص والو. خديت واحد الكيلو ونص هنايا، كيلو ونص ب300. قلت ناخذ، كنت باغا ناخذ اكثر ساعة، قلت ناخذ دابا شوية مع سميتو تقل، كون خديت معايا نتوما عارفين كل نهار كنتقدى حاجة. كنت باغا هذيك ماتيشا cerise، ساعة الحمد لله لقيتها خديتها معايا نهار السبت. قال لي عرفتي شنو، هنا رقدت الجلبانه طلقت ليا واحد الرملة حتى هي كتكون مرمله، كذب عليك كذاب. انا ما عنديش مع هذيك القضية، مثلا نجي نغسل هكا جلبانه ولا الفول دغيا كنرقدو حتى هو وكنخليه يطلق شوية هكا غير شوية، وكنعاود نغسلها مرة وثانيه وثالثه مزيان ونصفيها ونخليها. هذه طريقتي انا في كلشي. ايوا هنايا راه نشفات مزيان، دوزات العشية كاملة حتى نشفات، خليتها عريانه ما غطيتهاش دابا حيت نقيل غير في الدار. داكشي علاش ملي كنكون غادا للخدمة راه كنغطيها، كنعرف الراجل ما بلزيط يبقى يرون لي ولا يقيس لي بشي حاجة، ايوا صافي كنغطيها حسن وكنطرفها. ايوا هنا صافي نشفات، غنوض نقطعها. هنا بديت كنقطع، راه تماره والله العظيم درت هاد البانيو باش نتهنى. منين نسالي عاد نشوف شنو غنديرها في شي ميكا، ما نديرهاش في الطاسه حيت الضيق عندي في الفريغو دابا، غنديرها في ميكا. انا راه قرات تقريبا تبارك الله، حيدت عليا بقى لي غير هاد شوية. عرفتي هاد درت الرياضة ديال الكتاف، عرفتي شحال القزر معدنوس الكرافس دابا هادي، وغنطرف غنرتاح والله العظيم. ماشي ملي كتكونوا مهنيين من قزر المعدنوس والكرافس وكتجيبي ماتش تحطيها كتكوني مهنية. علاش؟ حيت انا الخدمة وغادي نجي وغيطلقني حتى العشية، عم الله مع شي يطلقني ما يقدنيش الوقت باش نجي للدار وعاد نوجد ولا هادي. غيبقى لك غير ديك توجدي الفطور عادي، الا كان شي عصير شي حريره ولا هادي غتكون عندي واجدة، والعشاء حتى كنفطر ونسالي عاد الا كانت شي حاجة نطيبها هكا العشاء وصافي. ما نحط زعما كلشي في دقه وحده، ما كاينش لا ياكل ليا الراجل ما يبغيش ياكل مرقه في الفطور، كيبغي الخبز والحريره، هذاك عطية الخبز والحريره والتمر والمخرقه، هذاك هو الفطور ديالو. هنا كما كتشوفوا كما لقيت ماشا cerise لقيت 5 دراهم الكيلو، قلت لي ورا لي واحد 2 كيلو. عرفتي غزاله كتحمق هذه باينة كتشعل، غسلتها ودرتها تسقطر، غندير واحد الميكا وغادي نخشيها في الفريكو، وتا هي غندكسها لقيت لها شي بلاصة وصافي والله العظيم. ايوا غادي نسالي نجمع هادشي وعاد نشوف شنو غادي نديرو للغدا. هنايا البنات قلت شنو غادي ندير، عندي الضيق ولا هذا. ومشهيه. قلت غندشن نجرب ندشن الكوكوط. درت اللوبيا مشهيه، عرفتي شحال وانا كنحمق، كندوز حدا القهوة كنشم الريحة ديالها، ولكن تيدير لك طبسيل صغيور 10 دراهم. قلت صافي غنشهى، غناكل، غنحيد عليا شهوتي وغنشوف شنو غندير معاه. عندي واحد الصوص في الفريكو، غنجبدو غندير معاه شوية مقلي وصافي، هادشي اللي كاين. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، خفيف ظريف ومتنوع شوية ديال تقريبا ديك الايام كلها اللي كندوزها، كل نهار شنو كندير. كنختصر لكم، ما عنديش الوقت والله مع الخدمه، وكنجي حتى الليل ما عنديش الوقت فاش نصور لكم. اغلبية غير هكا نهار الحد كنكون جالسة وصافي. والله العظيم كنبغي غير نهضر معكم في الدار وجمع معكم، والو، كنجي عيانه مهلوكه، كنجي نضحكه اقسم بالله العظيم. يلا ما تنساوش واحد اللايك وواحد الاشتراك، وحتى الفيديو الجاي ان شاء الله يا رب.